يقول لك الرجله سوداء. سلام الرجل سود. السلام عليكم اصدقائي الاعزاء، احنا الان في محافظة ميسان، منطقة الشوايخ التابعة للطيب في مدينة ميسان، مدينة الحب والجمال، جنوب العراق الدافئ النابض بالحياة والحب. احنا ويانا شله من الاصدقاء، واليوم طالعين بهذا المكان. لا عبالكم هاي نفايات، هاي احنا مالاتنا، وهسه راح نخلص ونشيل. حمودي شلونك بابا؟ هلا ويستحي. حمودي ابن اختي شلونك؟ حبيبي خالي. راح نطبخ طيور. ابو درغام الغالي، وين ابو درغام؟ ذاك بالسيارة، هو راح يطبخ لنا دن الطيور. وهذا الجدر خلينا بماي، هذا تفاصيلنا بعدنا، هذا الجدر طينه راح يطبخ لنا بيه التمن، وشوية راح نوافيكم باللي راح يصير بعد مراحل مراحل ونطبقهن شوي شوي. يلا هسه بلشنا بعملية الطهو. لا مو الطهو، هذا الهلس هسه. يلا حمودي، عاش عاش عاش، يلا بسرعة بسرعة بسرعة. اي ذبها ذبها بالماء، تعال تعال خذ واحدة بدال، ذبها بالماء. اي لو نزلها بالماء ورجعها بابا. جدر. حمودي تعال بابا، تعال. علم تقى يقول زحمة يتسخم. ابو ضغام حبيبي يلا. غالي شلونك؟ حبيبي هلا استاذ احمد. هسه احنا هم قاعد يهلسون بالطيور. اي. انت ايش قاعد تحط؟ شنو كشمش؟ انا اسوي الحشوه. اي. الحشو. هسه قل لي اول مرة انت ثرمت، اول مرة ثرمنا بوتيته. بوتيته، وهسه انا قاعد اسوي لك إيه، النوم بصله. طلعنا بصل. النوى من عنده وبصل. اي. وهذا كشمش. هذا كشمش. وهسه راح اخلي عليها بهارات. بهارات. هاي تخليها بداخل الطيرة ونخيط الطيرة. مخيطها خياط. اي اي لا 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 من ورا. اي مو من صدرها. من جوا، من جوا خالو. اي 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 استاذ احمد. اي هسه وبعدين تخيطها خياط، هذا الحشو يطبب بطن الطيرة. اي. ويتخيط خياط. يتخيط خياط. زين. تخيط خياط، تخليهم بالجزر ونابا نرتبهن ترتيب حلو. وبعدين تطبخ تمن. اي بعدين التمن مرحلة اخيرة. هاي البهارات خاصة. هاي بهارات صبه. اي. ويلي اصدقائي الاعزاء، خل احكي لكم شيء. هاي بهارات الصبه يتميزون فيها ابناء الطائفة الصابئيه عندنا بالعماره، او مو بالعماره بشكل عام، يعني عندنا العطاريه كلها يعرفوها. يعني شلون اكل 7 بهارات 7 اشكال، بس هو يسويها ابو ضرغام 8 اشكال. ابو ضرغام فدوه حبيبي. خلينا نحكي على التعداد مالتها، سويت لي اياها شو مرة. اي ابو ضرغام خلينا نرجع نكمل البهارات. شنو البهارات؟ هاي البهارات. اي شنو تعدادهن؟ عدد لي تعدادها، اسمع لي انا بيها. التعداد مالهن 200 غرام دارسين، 100 هيل، 100 عرق حار، 100 عرق هيل، 100 كبابه، 100 غرام جوزة بوه. هذن كلهن صاحيات وينطحنن. 8 هن 8 اشكال، يجوز نسيت لي واحدة من عندهن بعد ما أعرف. صاحيات وينطحنن. ينطحنن. حتى يبقى طعمهن بيه. يبقى بيهن طعمهن طبعا. وبهارات مشهورة طبعا. اصدقائي انا مرة ابو ضرغام طحن لي، يعني سوالي هديه، وهو صايغ طبعا، هو استاذ مدرس وصايغ عنده محل سيارة. فمره خابرني قال لي يا معود المحل مال الصياغة صارت ريحته كلها بهارات، تعال خذ. فرحت لقيتهن هن حاطهن بكيسين وعلاقة، والريحه مالت المحل صايرة كلها قوية بهارات. عاشت ايدك ابو ضرغام. احنا هسه نشوف اليوم ايش راح يكملون الولد. ولا طير انا نظفتوا لنا. لا لا كملوا لان 3. زين زين. صديقتي. شنو مو عبالك معدلين مثلك؟ عافية عافية ابو محمد عافية. حمود قاعد يشيط، محمود شيطت؟ اي عين. بالله بالله بعد شيطه شوي شوي. اي بعد. شاي شنو ابو علي؟ عافية عاش عاش ابو حميد، عاش عاش عاش. احمد ابو طه. ابو طه البزوني. البزوني؟ اي. حلوة نصور غير. لا غير سفره نسوي. لا لا حبيبي هذه انا ما تعجبني هذا الشغل. لا كل ادري بيك انت اسويهن بيدي، اسويهن بيدي ونجيب ابو تقى. هاي ما محسوب غدا. هسه انت حشيتها غير؟ اي حشيناهن بصل وبوتيته، نوم بصره، نوم بصره وكشمش وبهارات. وشكرا. وشكرا. شكرا وانت مباحر. هاي قبل الاكل. وهاي الحشوه ودخنت، وحمودي بعد يشعوط يشلوط يشلوط. وهذا انا. وهذا حبيش. وهاي الذيبه. ابو ضرغام هسه راح تحشيها؟ اي راح نحشي هاي الطيرة. يلا. هاي الحشوه مالتها البصل وبوتيته كشمش وبصره. هسه هذاك كله جاهز بدون سلق ولا اي شيء. اي لا ينسلق بداخل المرقه. ها يعني هي هذا النوبة نطلعه من الطيره، نفتح الخيط من عندها. اي، ونحطه فوق التمن. لا. ها. نحمسه ونخليه فوق التمن. نحمسه. اي. احنا اليوم راح ناكل هاي التجربة مال طريقه الطبخ مال ابو درغام للطيور، وانا طبعا واثق 100% تطلع طيبه، لانه نفسه طيب هو الرجل، كلش نفسه طيبة والله. و هاي المنطقة اللي احنا بيها اسمها الشوايخ، يعني هي يعني مو كلش هواي بعيد عن العماره، بس على طريق الطيب. والبر حلو وين ما تطلع، يعني مو شرط الا توصل لمكان كلش جميل، يعني اذا ما كان عندك وقت او كذا ممكن ان تختار لك مكان قريب، بس المهم بعيد عن المدينه، المهم بعيد عن المدينه. يعني شوف هسه هي هاي، يعني هاي بقايا المطر مال ذاك اليوم، وهو مجرد شول، يعني ماكو فد شيء، بس انت من تكون انت متحسس للجمال تحس الجمال موجود حولك في كل مكان. ابو درغام. حبيبي. هسه احكي لي، احنا حشينا الطيور أيوة. وجبتهن مباشرة ذبيتهن بدون اي، بدون مي. بدون مي، وبقية الحشو فوقاهن. اي، خليه فوقاهن. وبدون زيت. طبعا هسه راح يذب الزيت، هن يذب. هي الطيره. الطيرة راح تذبهن في المرقه، راح تصك ما بس نخلي مي. اي. لا يسوي خليته. لا سيدنا، اصب لك شاي؟ حمودي حبيبي، حضر لي المي. هسه هي الطيرة راح تذب من الشحم مالها. اي نعم. ابو درغام. اي. ابو درغام قاعد يذب له مي حتى شوية على يترطب. مود، اي. ها، حتى البخار يخليها تذب دهنها. زين. ابو درغام، ايش قاعد تسوي؟ والله التمن جاي نغسل بيه، تمن عنبر هذا. اي. عاشت ايدك. مال المشخاب هذا. عاشت ايدك. اريدك اغاتي مشاهد الورد. يلا هسه بعد انت ذاك ايش راح تسوي للطبخه؟ نفتح القبق بس نشوفه، بس نشوف. يلا. ابو شاهد، ايش قد المسافة هاي من العمارة؟ مو بعيدة. لا، 10، اقل 10 والله. بعد ما يبين، ما يبين. اي، بس قاعد يفور. يلا يلا. ابو درغام، هذا شنو هسه؟ هذا نوم بصله. اي، وبعد؟ نوم بصله ورق غار. ورق غار. اي، وانتهت بعد هاي. اثنين من هالفوال. والاكل طبعا بلا ملح. سبعة. على مود بالاخير. لا ابو درغام. بالاخير ما يصير، هسه ما يصير. يلا. صاعد ومن دلوتي. على مود يستوي. ها. اي. الملح شوي. هسه ابو درغام ايش راح تسوي؟ راح ننزل التمن. ها؟ تمن. بابا. والله جوزي خرب فيها الدافع. ابو درغام، اول مرة قل لنا الماي كان هنا ايش بيه؟ بيه كركم. اي. وملح. كركم وملح، وهسه ذبيت عليه انت التمن. وذاك الشوشي. ابو محمد، شنو هذا؟ هذا عين الشحم مال الطير. ايه. راح ابو ضرغام يحمس به. هسه راح تحطه بالطاوه؟ اي نعم. يلا ابو درغام، تحركه. ها عيني هسه. تحركه حتى هسه بس خلوا لي نار شوية. ما نحط لك نار. حمودي، جيب لنا خشبات صغار. كذني كذاك تشيس. لا، هذا زين با حمودي هذا. قواك الله ابو درغام. هلا استاذ احمد. شلونك عيوني؟ حبيب قلبي. بشر. والله بزلنا التمن. بزلته يعني؟ إي، هسه طلعت الماي ماله؟ اي، طلعنا الماي وهسه قاعد نهدره. عاش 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 عاش. عايش. عاش. بس اخواني يطلع الاعزاء، عنده. طبخه من ايد ابو درغام. ابو درغام، تفتح لنا هذا الجدر بس نشوفه فدوه. اي، شوفه. وين وصلنا؟ ما وين؟ خلي شوي خلي يطلع يخف البخار. خلي يطلع البخار. اي والله. سكينة منه، سكينة منه اخذها. عاش عاش. يلا، بخار ما يبي. الثانية وينها؟ اكو سكينة ثانية؟ اي، يلا. هسه احنا هنا عندنا هذا الشحم طبيعي، طلعنا الدهن من الشحم، يعني ما حطينا زيت. بلشنا بوحده بس على مود التصوير لا يطول. الله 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 الله، هلا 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 هلا، اشتغلت الحمد لله. هسه تنزل هذا مالتها. هسه الطيور الحمسه عدل، والتمه قاعد تخبطه وياهن. وين الحشو؟ ويا الحشو. اخبط ويا اخبط. اي هم خلينا تمن ما مخبوط. اي خاف واحد يريد بدون مخبوط. هذا راح اذب عليه دهن. يلا حمود ايش قاعد تسوي انت؟ شوشيات. الله على الجمر. اويلي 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 اويلي، عاش حميد عاش. شوي مو تقلاه. حمودي ولا بو علي؟ بو علي ابو جاسم الوريد ولا كذا. انا لو انا بوقت ابوي ويصور غير كل ساعة اطلع قدامي. انا كنت استحي. اي يعني بس مو كلش مثلك يعني. لو انا كل ساعة مديت راسي. هذا انا حي. هذا انا صوروني. هسه هذا الفوق التمن اللي بيه حشو. اي. خليته على التمن العادي. اي. زين هسه جيب لنا الطيور. عاش. جيب الطيور بسرعة. هاك ابو درغام. سوين دنيا؟ ايه. وين الماعون وديته؟ وديته. عاش. عاش ابو درغام. انا هذا قدامي. انا هم لا. والله. انا احب هيك واحد اعطي يعني. انا هم لا ذبي مهما. هاي روبه افتحوا. يلا اصدقائي الاعزاء، سهمكم العافية مثل ما يقولون. سولف بس وإحنا لا راح تسولنا انا. نهجم. لا بس هو بس. لأن أنا احس اكو عتوه بداخلي قام يتحرك. ابو جاسم. ها حمودي يلا يلا ابو ضرام بسم الله. ابو درغام وين رايح انت؟ ما اكل انا. شنو؟ ما تاكل.